بلاتي بلاتي، شفتي هاد الحرورية اللي فيا؟ هذيك هي العافية اللي كتحرق البرد والتهاب الحلق. انا سكين جمير مجهد وعارف راسي، ملي كيدخل البرد للعظم كلشي كيولي يقلب عليا بحال الهمزة. راني ماشي غير عطريه ديال المرقه، انا هو العسكر ديال المناعة ديالكم. ارتاحوا شوية وتهدنوا. أنا الخزامة، ريحتي بوحدها كتنسيك الصداع الراس وال stress ديال النهار. علاش كتحمقوا راسكم بالدوايات والحالات وأنا في كوزينتكم؟ غير شوية مني في المطايب غتنعس بحال شي دري صغير. ايوا سمعتو هاد الجوقه كاملة، بلا بيا انا راه والو ما يتقضى. انا هي الساس والراس ديال هاد الدار. زيت العود الحرة اللي كتداوي البرد وكترطب الذات، ومعها العشوب كيوليو قوة حقيقية. دابا قولوا لي الصراحة، واش كاين شي حد فيكم باقي كيستعمل هاد الخير ديال بلادنا ولا وليتو كتمشيو غير لل pharmacie؟